شو هذا اللي عم تطبخيه؟ برغل ببندوره؟ ما بتعرفيني ما بحب البرغل ببندوره. هيك انت اخو كيف الشي؟ حيواني. هذه الاغنية لا من كلماتك ولا من الحانك، مين علمك اياها؟ مو امي، مو كل شغله تحطها برقبه امي. وينك وليه مقصوفة الرقبة؟ انا فايت نام ساعة، من هون لساعة بدي فيق لاقي صحن الباذنجان المحشي ناطرني على الطاولة والبخار السخن عم يطلع منه، والا ما بلحق. بدك تلحقي ولا بحسبك باذنجاني وباكلك. هم هم.